السلام عليكم. في الفيديو السابق تحدثنا عن برنامج إعادة التوطين وكيفية فتح الملف وإعادة تفعيله بعد رفض اللاجئ السفر وطريقة تحريكه لدى المفوضية وإدارة الهجرة. واليوم سوف نتحدث عن إعادة التوطين في أمريكا وكيف تتم عملية قبول اللاجئين، وعن إجراءات أمريكا، وعن إيجابيات أمريكا، وعن سلبيات أمريكا، وعن كل الأمور التي يفكر فيها الأشخاص عندما يتم تحديد دولة أمريكا لهم. في البداية أمريكا هي بلد من أشهر بلدان العالم، وهي رقم 1 وتتميز باستقبالها لعدد كبير من اللاجئين لإعادة توطينهم لديها. فمنذ عام 1980 رحب الشعب الأمريكي بملايين اللاجئين من جميع أنحاء العالم عن طريق برنامج قبول اللاجئين في أمريكا والذي يسمى USREB. ولكن لكي تكون مؤهل للدخول في هذا البرنامج يجب أن يكون تم الاتصال بك أما عن طريق مفوضية الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين أو عن طريق دائرة الهجرة التابعة للبلد الذي تقيم فيه. ونحن تحدثنا عن كل هذه الأمور في الفيديوهات السابقة، وبمجرد بدء برنامج USREB ستمر عملية قبول اللاجئين في أمريكا في هذه الخطوات. إجراءات إعادة التوطين إلى أمريكا. الخطوة الأولى المقابلة التحققية. بعد إحالة ملفك لإعادة التوطين في أمريكا سيتم الاتصال بك من قبل مركز RSC لحضور المقابلة التحققية، وسوف يقوم الشخص المسؤول عن ملفك من قبل RSC بالنظر في أوراقك الثبوتية وفتح ملف لك ولعائلتك، وسوف يسألك لماذا قمتم بالفرار من بلدكم الأم، وسيقوم بجمع معلومات عن سيرتك الذاتية اللازمة لفحوصات الأمن الأولية. وأثناء المقابلة سيتم سؤالك عن أقربائك في أي دولة من دول العالم متواجدين، وسيطلب منك أرقامهم وأماكن إقامتهم، وفي النهاية سيلتقطوا صور لجميع أفراد الأسرة. وبعد إجراء المقابلة التحققية سيتم إرسال جميع المعلومات الخاصة بك إلى الوكالات الحكومية الأخرى في أمريكا لإجراء عملية الفحص الأمنية، وستتحقق هذه الوكالات من المعلومات التي قدمتها للتأكد من صحتها ودقتها، لكن في بعض الأحيان قد تستغرق مدة التصريح الأمني عدة أشهر لاستكمالها، وفي بعض الحالات قد لا تمنحه حكومة أمريكا أبدا. ملاحظة: إذا كان الشخص المختص في حالتك لا يتكلم نفس لغتك سيتم توفير مترجم لكم من قبل مركز RSC، ومسؤوليته هي مساعدتكم في التواصل، ولا يحق له حذف أو إضافة أي جزء إلى قصتك، ويجب أن تكون صادق ودقيق في جميع التفاصيل. بالإضافة إلى ذلك ستكون مناقشتك مع مدير الحالة في مركز RSC سرية فقط. أقسم مترجمين على حماية المعلومات التي ستتم مناقشتها خلال المقابلة. وعند ذهابك إلى المقابلة التحققية احضر جميع أوراقك وأوراق عائلتك الثبوتية، وإذا كنت قد فقدت وثائق وأوراق مهمة فلن يؤثر عليك بشيء بصفتك لاجئ، فهذا أمر مفهوم. الخطوة الثانية المقابلة مع وكالة خدمات المواطنة والهجرة. بعد تخطي حالتك الفحص الأمني الأول سيتم الاتصال بك من قبل مركز RSC لتحديد موعد جديد لإجراء مقابلة مع أحد الضباط المتدربين تدريب خاص وقادمين من قبل الحكومة الأمريكية من وكالة خدمات المواطنة والهجرة الخاصة بالولايات المتحدة الأمريكية أو USCIS، وهي شعبة تابعة لوزارة الأمن الداخلي الأمريكي DHS. ويجب على كل شخص مسجل في الملف حضور هذه المقابلة، وسيقوم ضابط USCIS بطرح أسئلة مشابهة للأسئلة التي أجبت عليها في المقابلة التحققية الأولى. ويجب عليك شرح السبب الذي جعلك لاجئا مرة أخرى ليتحقق الضابط من المعلومات التي قدمتها مسبقا، وسيقوم بطرح أسئلة إضافية عليك لتحديد ما إذا كنت مؤهل لإعادة التوطين أم لا. وسيطلب منك أن تقسم اليمين بأن كل ما تقوله خلال هذه المقابلة هو صحيح، وسيتم اتخاذ القرار بشأن طلبك لإعادة التوطين إلى الولايات المتحدة الأمريكية بناء على شهادتك وعلى بعض الأدلة الأخرى. وسوف تتخذ وكالة USCIS قرار بشأن ما إذا كنت مؤهل لإعادة التوطين إلى الولايات المتحدة الأمريكية أم لا. بمجرد اتخاذها القرار بشأن قضيتك سوف يبلغك مركز RSC بالقرار، وستقوم بتلقي أحد القرارات التالية: قضيتك مؤهلة لإعادة التوطين إلى أمريكا، قضيتك غير مؤهلة لإعادة التوطين إلى أمريكا، هناك الحاجة للمزيد من الوقت للتحقق من أهليتك. الخطوة الثالثة الفحص الطبي. بعد تلقيك
القرار سيتم تحديد موعد لجميع أفراد العائلة لإجراء فحص طبي إلزامي، ويجب عليك إحضار جميع التقارير الطبية التي قمت بإجرائها سابقا، لأنهم مهمين جدا بالنسبة لك لاتخاذ الترتيبات الصحية المناسبة أثناء عملية إعادة التوطين بعد وصولك إلى الأراضي الأمريكية. وتتراوح مدة صلاحية الفحص الطبي بين 3 إلى 6 أشهر، وقد يطلب منك استكمال فحص طبي آخر إذا لم تتم المغادرة إلى أمريكا قبل انتهاء صلاحية الفحص الطبي الأول، وهو يشمل تقييم الظروف الصحية العامة، تقييم الصلاحية الصحية للسفر والمرافقة الطبية عند الحاجة، تحديد الظروف الصحية التي تتطلب ترتيبات إضافية في مراحل إعادة التوطين ما قبل المغادرة والسفر وما بعد الوصول. الخطوة الرابعة الدورة التثقيفية. قبل مغادرتك إلى أمريكا سيقوم مركز الدعم الخاص بإعادة التوطين بجدولة موعد لحضور دورة تثقيفية، حيث أنك ستتلقى معلومات مهمة عن رحلتك إلى أمريكا وما الذي سوف تواجهه عند الوصول إلى بلدك الجديد. وتهدف هذه الدورة التثقيفية إلى مساعدتك في التكيف مع حياتك الجديدة في أمريكا، وتشمل مواضيع كثيرة مثل الصحة، السكن، التعليم، التوظيف، خدمات المجتمع، التكييف الثقافي، وسائل النقل، تعلم اللغة الإنجليزية، الحقوق والمسؤوليات. الخطوة الخامسة السفر. عند وصولك لهذه النقطة ستقوم اللجنة بتحديد موعد لرحلتك إلى أمريكا مع منظمة الهجرة الدولية أومو، وبصفتك لاجئ معتمد فإنك مؤهل للحصول على قرض سفر بدون فائدة لتغطية تكلفة سفرك، ومن الضروري أن توقع على أوراق لتتعهد فيها بسداد قرض السفر خلال 3 سنوات ونصف من قدومك إلى أمريكا. ملاحظة: يجب عليك أن تنتظر إلى حين التأكد من تفاصيل السفر من قبل منظمة أومو قبل بيع ممتلكاتك أو مغادرة منزلك أو ترك وظيفتك، وفي ذلك الحين ستحصل على مساعدات مثل وثائق السفر بما في ذلك تصريح الخروج وتأشيرة المرور والدخول. توجيه ما قبل المغادرة مع المعلومات المتعلقة بالسفر المقدمة في تدريب الدورة التثقيفية، وسوف تتلقى معلومات إضافية بشأن جداول الرحلات ولوائح الطيران والمتطلبات الجمركية والمساعدات الخاصة التي يجب أن تحصل عليها أثناء مرورك وعند وصولك إلى أمريكا. وسيتم مساعدتكم في تسجيل الصعود على متن الطائرة، وكذلك في الإجراءات الجمركية وشكليات الهجرة في المطار، وأيضا مساعدة أفراد أسرتك الذين هم بحاجة إلى معاملة خاصة أثناء السفر. وأثناء العبور ستحصل على مساعدة في التوجه إلى رحلات الربط الجوية والوجبات والإقامة، وأي تعديلات ضرورية للحجز سواء كان من قبل منظمة أومو أو من قبل شخص آخر متعاقد مع منظمة أومو. وسيتم استقبالك في ميناء الدخول إلى أمريكا من قبل موظفي أومو والذين سيساعدونك في إجراءات الدخول، بما في ذلك رحلات الاتصال التي تليها. وعند الوصول إلى وجهتك النهائية في أمريكا سيتم استقبالك من قبل ممثل وكالة إعادة التوطين الخاصة بك. الخطوة السادسة الوصول. أما عند الوصول إلى وجهتك النهائية إلى أمريكا سيلتقي بك ممثل وكالة إعادة التوطين في المطار، وهو تابع لمنظمة غير ربحية لديها اتفاق رسمي مع الحكومة الأمريكية للعمل سويا ضمن اتفاقية مشتركة لمساعدة اللاجئين القادمين إلى أمريكا. سلبيات أمريكا: رواتب ومساعدات اللاجئين لوقت محدود من قبل الدولة، ولكن طبعا هناك منظمات أخرى تقوم بمساعدة اللاجئين لأجل غير مسمى. في بداية وصول اللاجئ إلى أمريكا سيلاحظ اللاجئ ثقافات وعادات وتقاليد غير معتاد عليها، ولكن مع مرور الوقت سيتعلم كيف يتعامل مع هذه العادات. ولكن في النهاية اعلم أن الشعب الأمريكي منفتح ويوجد به الكثير من المهاجرين. إيجابيات أمريكا: بداية أمريكا رقم 1 عالميا، وأمريكا لا يوجد بها أي تمييز بين جنسيات اللاجئين القادمين إليها من جميع النواحي والأديان لها حقوقها، ولا يوجد أي تمييز ضد اللباس. ويوجد الكثير من المنظمات التي تقوم بدفع رواتب للاجئين ومساعدتهم لمدة طويلة، أيضا من ناحية الدولة، التعليم والضمان الصحي وكثير من الأمور الأخرى، إضافة إلى مساعدات الأطفال برواتب حتى الدخول في السن القانوني. ويمكنكم الدخول على الفيديو الذي سأوفره لكم في صندوق الوصف لمعرفة كل شيء عن أمريكا من ناحية جواز السفر الأمريكي، العمل في أمريكا، وكل ما تريد معرفته عن أمريكا. هذا كل شيء لفيديو اليوم. أما عن الفيديو القادم إن شاء الله سنتحدث عن ما بعد وصولك إلى أمريكا وجميع المنظمات التي تساعد اللاجئين، ومن خلال تعليقاتكم سوف أضيف للفيديو القادم الخاص بإعادة التوطين أو اللجوء إلى أمريكا. السلام عليكم.